أهلا وسهلا فيكن. معي أنا رولا بمطبخي مقلوبة كيتشن. بعد ما عملنا الكراكرز لمرضى السكري وللناس الماشيين على اللو كارب دايت والكيتو دايت وللناس اللي عندهم حساسية الجلوتين، عملت صلصة كتير طيبة بتمشي مع هدول الكراكرز. فهيك ما بنقعد بالجامعات والحفلات محرومين من انه ناكل الكراكرز مع صلصة طيبة، لانه فعلا مثل ما عم نداري صحتنا مستاهل انه ناكل لقمة طيبة. المكونات كلها رح تكون بصندوق الوصف، وهالوصفة بتعتمد على شوي الخضار، فبيكون فيها طعم التدخين كتير طيب. رح اشوي بمقلاية حديد 4 حبات من البندورة و4 قطع من الهالبينو، فيكن تجيبوا اي نوع فليفلة بدرجة الحدود اللي بدكن اياها، 7 سنن توم ونص بصلة، وبحطهم مقلاية حديد على النار وبشويهم وبقلبهم لحتى ما ياخدوا لون الشوي المحبب عنا. بعرف انها استوت لما بتشقق قشرة البندورة، وبقلبهم كل شوي طبعا لحتى اخد الدرجة اللي بدي اياها. انا بفضل حطيتها بمحضرة الطعام بالفود بروسيسور، بس للناس اللي بتحب انه تعملها بالشوكة. طبعا بالمطبخ نحن اسياد المطبخ فبنستعمل الطريقة اللي بدنا اياها. منقشر البندورة، بنفرمها ناعم وبنفرم كل شي ناعم وبنحطه فوق منه. وفيكن تقشروا الفليفلة كمان إذا بتحبوا، بس الفليفلة بتنفرم غير البندورة. وبنحط البهارات والكزبرة الخضراء واللايم الأخضر أو الليمون إذا بتحبوا، فيكن تستعيدوا عنه. وبنهرسها بالشوكة أو بالماشر مثل ما نكون شايفين، وبيطلع لونها على أحمر شوي، وبتطلع أخشن من القوام العادي بالفود بروسيسور. وهون رح حتى انا بالفود بروسيسور مثل ما متعودة اعملها، لاني بحب اطحن افرم قلب الهالبينو لاخذ درجة حدودية اكثر، لانه كتير طيبة مع الكراكرز اللي بتكون معجونة بالجبنة مع طعمة الشمر واليانسون. حطيت كل شي بمحضرة الطعام، سنن الثوم مع البصل مع الفليفلة مع الليمون مع الملح الهيمالايا والبهار الأسود، ومع الفليفلة الحمراء أو الكاين بيبر مثل ما استعملت، والكزبرة الخضراء، وعصرة الليمونة أو اللايم مثل ما هو متوفر عندكم بالمطبخ. بحطهم بالفود بروسيسور لحتى اخذ الكثافة اللي انا بدي اياها. طبعا ما بتطلع حمرا مثل لما بنعملها بالشوكة، بس بتطلع كتير طعمة والكثافة كتير محببين. شوفوا كيف تجانست، كثافتها روعة. وانتو هيك عم تاكلوا لقمة طازة وخضار انتو مختارينها وبدون مواد حافظة، وعم تاكلوا لقمة طيبة مع الدايت اللي إلكن أو حتى بلا دايت، لأن هيدي لكل الناس لقمة كتير مغذية. بتمنى تكون عجبتكن وصفتنا لليوم. إذا عندكن وصفات بتحبوا إني أنا أعملكن إياها قولولي بالتعليقات، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة للي ما اشترك، وإنه تشاركوها للوصفة مع أصحابكن. وصحتين وهنا.